اهلا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ غبور هادو ياك؟ ايوا واش غدير، بعض المرات ما كتكونش الكانه باش الواحد يصور. ايوا قلت هذا النهار نصور معاكم. اليوم الحد، غادي هاد الروينه هادي انا مشيت سخرت، مشيت للسوق. المهم في الصباح وجدت لهم الفطور، درت لهم واحد الحريشه ما صورتهاش وقلت نصور معاكم. دابا غادي ندير واحد الغديوه نصورها معاكم وصافي، نحيد عليا هاد الروينه هادي اللي هنايا ونمسح البوطه. ها هي، ها درت لها ال produit، نمسح البوطه ونخوي عليا هادشي وانا معاكم. غادي نوجدو الغديوه ديالنا. ها هي هنا، هادو المقادير اللي غادي نحتاج تقريبا. صافي ونعاودو نتلاقى ان شاء الله. صافي جيت هنايا ندوز على البيت ب l'aspirateur، دوزت على الدار كاملة باش نجفف وعاد نمشي نوجد معكم الغدا. هذا هو الجفاف اللي كنت هضرت لكم عليه، قلت لكم راك شريتو ب60 درهم من سلا. صراحة الله لقيتو في مرجان ديال سلا داير 99 درهم فاصلة، يعني 100 درهم. هيا هنا كديروا فيه داك ال produit ديالكم اللي غادي تتشفوا به، وكيبقى كتفششو من الفوق وكيهبط ال produit من التحت كما شفتوا. صافي وكتجففوه به. انا دوزت على الدار كاملة تقريبا بهذاك l'aspirateur باش ملي كتجي تجفي كتجيك ساهله، ما كتزعلكش ليك. صافي وهنايا انا جمعت هذاك دانون ودرتو لها بزلافه مع الكرانولا، البنيته ديالي بغات تاكل. صافي وخليتو هكا، قلت تنجفف ونمشي نخوي داكشي. صافي هنا تبان لكم واحد الماطله موقفينها في هنايا في ال couloir. سميتو جبنا، عيطنا لل vernisseur، فيرنا لنا البيت النعاس. هانتوما تشوفوا، ايوا خصنا واحد اليومين ولا شحال باش تنشف، حنايا خليناها واقفة. هانتوما كي جاكم هاد ال vernis؟ صراحة كنت حايره ما بين ال mat وال brillant. انا الصراحة كنت باغا mat وراجلي عجبو ال brillant، قلت له صافي يلاه سير يلا، هادشي اللي كاين. هو دابا ننتقلوا للغديوه ديالنا. هادشي اللي غادي نحتاجو فيه فلفله، بصيله، tomates cerises للتزيين، champignons اختياري، زبيده تكون هذا المونتاج ديال الله يحسن العوان قبل عليا. صافي هنا درت بصيله معاها مليحة. هانتوما تشوفوا معايا en détail. زدت ال champignons، هي ما تصورش ليا. ودرت هاد الدجاج هذا كنشريه déjà متبل، متبل ناضي، كنزيد عليه غير مليحة. صافي نتوما ديروا الدجاج اللي عندكم هكا متبل ولا تبلو على ذوقكم اللي بغيتو. صافي وزدت فليفلات، هادي الفلفله كتعطي زوين في هاد ال plat هذا. صافي كنخليوه يتشحروا. انا هنا زدت شوية ديال الملحة، بانت لي ناقصه، كانت ناقصه مليحة. وهذا البروكولي هذا خليته حتى التالي باش تشحر معاه. déjà هذا كنت دايرة في الفريغو عندي مسلوق ناضي. صافي زدت la crème، هذا la crème ديال الطبخ. صافي نتوما شوفوا كي كتبقبق، المنظر ديالها كيشهي الصراحة. ودرت بطاطا تسلق باش غندير بها ال purée. صافي هي هنا شحرات مزيان، تعلكات ليا. صافي غنطفي عليها وندوزو هنايا وجدت dessert flan، سقاتني عليه بنتي. ايوا قلت نوجدو لها دغيا دغيا، ماشي مشكل. درت flan، درتهم flan وخليتهم à part باش ما كيبقاوش سخانين، عاد دخلتهم للثلاجه. صافي منين حيدت عليا داك flan، جيت نوجد هاد ال purée. هذا كتخليوه حتى التالي، حتى كتبغيو تحطوا ال plat ديالكم، يعني البطاطا ما تسلقوها، تكونوا عارفين راسكم صافي راه قربتوا تغداو، باش كيبقى داك البطاطا كتبقى زوينة. صافي كتمعسوها مزيان، ديروا فيها مليحة، شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار والزبده. الزبدة ضروري تكون نوعية جيدة هكا سونترال، ولا انا هنا كانت عندي يمكن بدويه، واقيلا بدويه كتعطي واحد le goût زوين، le goût زوين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. زدت الفرomاج هنا، درت غير جوج فرماجات، ما زدتش هذيك الثالثة. صافي من دقتها حسيت ببركة من الفرomاج، يعني الا زدت غادي غنكثر غير هكاك وصافي، يعني غيجي le goût ديال الفرomاج غالب على، وانا ما بغيتش يغطي عليا حتى ديك ما بغيتش يغطي لي لا ديك le goût ديال الزبدة، بغيتو حتى هو يبقى باين، هو اللي كيلذذها كاع. يعني ممكن نستغناو على الفرماج. صافي وهذا زدت شوية ديال الحليب حيت كانت شوية بحال هكا مرخوفه. صافي normalement كان خصني نزيد، ولكن صافي ماشي مشكل. المهم نتوما على حسابكم. وبالنسبة للتقديم كتقدموها بالطريقة اللي بغيتو. انا هنا كانت في راسي حاجة وفي الاخر درت حاجة. انا هنا تبلونطيت هنا واحد اللحظة، صافي قلت صافي غندير هادشي اللي دابا غتشوفوا في الاخر، زعما في الاخر الفيديو هي هذيك. صافي درت ال purée بحال هكا على هذا الشكل، ودرت عليه داك هاد الدجاج هذا من الفوق. صراحة جات زوينة لذيذة، شهادة زعما شهادة الشهود. انا زعما ما كيجاملونيش، الا كانت شي حاجة خايبة راه كيقولوا لي خايبة ما زويناش والله الا. ايوا صافي هادي الصراحة عجباتهم وتا انا عجباتني، وجربوها راه حتى نتوما غادي تعجبكم ان شاء الله. صافي وكترافقوها باش ما بغيتو. انا هنا درت المناضه هاد ال glace هذا، كتشبه الفانتا، صراحة بحال الفانتا، بما انه دابا مقاطعين على حساب هادشي اللي طاري عند خوتنا مساكن، الله يكون معاهم. من الاحسن نقاطعوا داك المنتجات ديالهم. المهم هذا موضوع اخر ان شاء الله نخليوه في فيديو اخر، ونشجعوا المنتجات ديال بلادنا ان شاء الله الاقتصاد ديال بلادنا يزيد القدام. صافي هذا هو الشكل ديال ال purée ديالنا والدجاج. هكا كيجي. هانتوما تسمعوا الرأي ديال بنتي، انا غنسولها، سولتها 100,000 مرة. شوفوا الجواب ديالها. ال plat زوين، عجبك؟ كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. بسلامه عليكم.